يعني اول علاقة قال لي: انت ليش قاعدة بالبيت وضايجة وما عندك فلوس؟ يعني الفلوس قليلة، فأني اكو مرية اعرفها، اختي تروح يمها، ليش ما تقومين تروحين وياها؟ هم تتونسين وهم تجيبين فلوس. ما كان يحكي تفاصيل تتونسين ليش وشون، يعني أنا افتهم الشقصد هو. رحتي؟ ورحت وقمت أروح وقمت يعني باليوم الواحد أشوف مو واحد واثنين وثلاثة وأربعة، لأن أنا كنت حلوة وصغيرة، فدائما كانت هاي المرة وأختي توديني. يعني صارت عندي علاقة بواحد من العائلة، ابن حماتي، واللي هسه العلاقة مستمرة، كلهم يدرون، كلهم قابلين بهذا الشيء، ولحد هاي اللحظة هو ما متزوج على مودي ولا يقدر يتزوج، يعني أنا مهددته. شو تقدرين تسوي له؟ كل شيء أقدر أسوي له. مرات الجهال إذا تعطيهم عروض ويستفادون يقولون هذا يعني مثل ابني يقول هذا صديقي ويصعده فوق الغرفة وهو يطب بغرفتي، ما يطب بغرفة ابني. أنا ما أقول لك أبقى وياه يوم كامل، مجرد تنتهي يعني العلاقة بيناتنا ساعة هيجي وواحد بعد ما يعرف الثاني. إيه، أحس نفسي ضحية، أحس نفسي ضحية مو للمجتمع، لا، مو المجتمع هو اللي سواني ضحية، زوجي والرياجيل اللي كانوا يمارسون هذا الشيء وياي، أنا ضحية لهم. اللي عندي علاقة بابن حماتي علاقة ثابتة، أنا هسه قمت ما أحبه، بس هو يعني وارث ثابت إلي، علاقة ثابتة حسب احتياجي.